بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. الصمغ العربي احنا بنحتاجه في وصفات الخبز او المعجنات الخالية من الجلوتين او من غير دقيق او بدقيق زي دقيق جوز الهند، دقيق اللوز، بدقيق السمسم اللي هي مفيش فيها الجلوتين اللي يعمل عرق ويربط العجين مع بعض، بيقوم كمادة ربط بديلة للجلوتين. موجود جاهز في مطحون بودر جاهز للاستخدام، لكن الاغلب الناس مش بتعرف تلاقيه. بجيبه من عند العطار، بتبقى زي ما شايفاه كده، هو بلورات، هي صلبة جدا فما ينفعش ان انا احطها في المطحنة على طول، هتكسر لي سكينة المطحنة. فبتحطيها الاول في قطعة قماش او في كيس ثلاجة بهمر او بايد هون، باي حاجة يعني صلبة عندك، تحاولي تدققيه تنعميه شوية. بعد ما فتتناه هنلاقي مازال في بعض القطع اللي يعني كبيرة شوية، اخف برضو على المطحنة. بتشيلي القطع الكبيرة، تبقي تفتتيها مرة تانية، وبعدين تطحني القطع اللي هي حجمها صغير او ناعمة شوية كده، تضمني ان المطحنة بتاعتك ما تتكسرش او يجرى لها اي حاجة. في مطحنة البهارات او مطحنة البن عندك، طحنيه بقى عادي خالص، هيبقى عامل زي السكر الناعم. بتحتفظي بيه بقى في اي علبة. انا عندي علبة كان فيها بيكنج باودر، بحط فيها الصمغ العربي المطحون واستعمل منه. الوصفة او المقدار اللي احنا بنعمله بياخد حوالي معلقة صغيرة، مش اكتر من كده، فبيقعد عندك مدة يعني. وانا حاطاه بره التلاجة عادي، مش بيجرى له اي حاجة خالص. الصمغ العربي بينتج اساسا في السودان، يعني هو عبارة عن افرازات بتخرج من لحاء شجرة في السودان. لما بتتصلب بتبقى عبارة عن بلورات زي ما انتم شايفين كده، وهي عبارة عن الياف غذائية وفيها فوائد عالية جدا. وطالما قلنا الياف يبقى فيها فوائد للقولون، للهضم، للكلى، للشرايين، للتخسيس، والمرضى السكر، فوائد كتيرة جدا. طبعا الكلام ده مش كلامي انا، مش طبيبة ولا انا دكتورة. شوفوا فيديوهات لدكتور محمد الفايد، لدكتور كريم علي، لكثير من الدكاترة الاساتذة الافاضل بيتكلموا عن الصمغ العربي. زي ما قلت هو عبارة عن ألياف غذائية. هي لما نجيب سيرة ألياف غذائية، سواء حتى اللي موجودة في الردة، موجودة في الخضار، في أي أنواع أغذية، معناها فايدة كبيرة جدا جدا للجهاز الهضمي، لأن هي بتعمل على تحسين الهضم وتحسين حركة الأمعاء، تخلص من الإمساك، بيساعد على تحسين الميكروبيوم، لأن البكتيريا النافعة في الأمعاء بتتغذى عليه، بالتالي بتحسن أداء الجهاز الهضمي. أيضا هو لا يمتص في الأمعاء، بالتالي معظم الأكل اللي احنا بناكله بيخرج من الجسم دون امتصاص، وده أيضا بيساعد على فقدان الوزن. لكن النقطة دي لازم ناخد بالنا ما نكترش منه. لو احنا كترنا منه هنفقد عناصر غذائية كتيرة جدا، كل اللي هناكله هيخرج بدون فايدة، مش كويس عشان الصحة برضو. فالاعتدال مطلوب، يعني يتاخد حوالي مرتين في اليوم، معلقة صغيرة على كوباية مية سخنة. هنقلبه ويدوب كويس، ونركنه ساعة كده، نغطيه، وبعدين نشربه الصبح وبالليل. في فوائد كبيرة جدا للفم والأسنان. لو مضغناه بلورات زي لبان، بيعمل على تحسين رائحة الفم والتخلص من الرائحة الكريهة للفم، وأيضا يعمل على علاج التهاب اللثة والتهاب الفم. ايضا بيساعد على التخلص من الجير المتراكم على الاسنان والوقايه من تكون الجير. اتمنى ان الفيديو يكون افادكم. نتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.